مين قال ان السكين بوسترز للوش بس؟ احنا عندنا بادي سكين بوسترز بنستخدمها في الجسم وبتجيب نتائج حلوه جدا. البادي سكين بوسترز استخدامها في الجسم زي استخدامها في الوش بالظبط. احنا بنستخدمها علشان نصلح المشاكل اللي بتحصل في الجلد، مثلا بعد عمليات التكميم، بعد استخدام حقن التخسيس، بعد فقدان وزن كتير بشكل عام. مع فقدان الوزن الكتير في وقت قليل ممكن الجسم يفقد شويه من الكولاجين بتاعه، فده بيخلي الجلد شويه مكرمش او فيه شويه ترهلات على حسب بقى المنطقه فين. بنستخدمه علشان نشد الجلد للدراعات، للبطن، للرجلين، خصوصا في الانر ثايز. ميزه البادي سكين بوسترز ان هي مكونه من هايلورونيك اسيد ومحفزات للكولاجين ده، بحيث ان احنا نعيد تكوين كولاجين تاني. هو مش بس كاموفلاج افكت، يعني انا مش هحقنك حاجه تحت الجلد بس تضيع الترهل لوقت قليل، لا هو اكشلي تريتمنت للجلد ده، لان احنا بنخلي الجلد يرجع يطلع الكولاجين بتاعه تاني من الاول، فبالتالي بيدينا شكل مشدود والجلد بيبقى مرن وشكله احلى. بس زي ما احنا عارفين كل بيشنت بيبقى ليه her own customized plan اللي بنحدد فيها عدد الجلسات وهتتكرر كل قد ايه وهتحتاج كميه قد ايه. علشان كده انا دايما بعتبر ان استخدام السكين بوسترز في الجسم هو انفستمنت حقيقي، علشان ده اللي هيوصلك لشكل الجلد اللي انت عاوزاه بعد ما تكوني وصلتي للوزن اللي انت عاوزاه.